بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، وأن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح، وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. كما نسأله تعالى أن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ربي سبحانه وتعالى وفقنا ناي فقهي كتاب كنجمري نايلنا عمدة الأحكام إن شاء الله تعالى، ربي وفقنا. طبعا قدامي حديث أبت كتاب زنبرو إنما الأعمال بالنيات بالحديث بقى يجمروا بالمؤلف لوموين نخال أي جزء نتا حديث عمر بن الخطاب كاب رسول عليه الصلاة والسلام سمعهم زم حلال فوا ناي إنما الأعمال بالنيات تبل نعم قد سألتنا هنرئي إذا حديث زي طبعا كم تزبلنايو سيدنا عمر بن الخطاب نسم يوم سمع ما كاب رسول عليه الصلاة والسلام. إذا حديث زي آدماني أبناء فقه دا تعلم كهلقا أبت أبواب ناي فقه قداميتي ذكروا إمام البخاري أبت كتابهم أصح كتاب بعد كتاب الله عز وجل ناي إمام بخاري أبو دماني مفلمتا تقداميت حديث دنبروا دما إذا إنما الأعمال بالنيات بليا بزح كتابة رياض الصالحين إنما الأعمال بالنيات بالحديث جميرهم الأربعين النووياون كمو إنما الأعمال بالنيات جميرهم بزحات علماء زخون يكون علمي دي جمر سب عمل خير دي جمر سب إذا حديث زي آم بقس تكون اللو امدبلو مهنياتو مجمريا نياخخ سلحي زلو اتي تسرحو زلخات تبقيس كاي زلخا رب العالمين بركة قبرلو. رب العالمين ونكوفق كانت أخوين أول كسلح زلو نيائيو. ولذلك إذا حديث إنما الأعمال بالنيات وزحات علماء بزعباء بزح تزاريبهم مالتهم. أولا كم تزبلنايو أب ذا حديث ذي رواية البخاري ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه قالوا ذكروا يم ذا حديث ذي حديث إنما الأعمال بالنيات علماء انتايبلو يعد ميزانا للأعمال الباطنة تقندي ميزان ممزني تجبارات نايدك السبات مميت زخونت أبزا حديث ذي لنا ميزان أعمال الباطنة. إذا حديث إنما الأعمال بالنيات تبلكم ودماني بفلاي سلست حديث تذكرون حانت ذي قال أي تدماني من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه، من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد بالحديث عائشة إذي آدماني يعد ميزان للأعمال الظاهرة ناي قداماو سرح تقبالنا كلون كيهلون ممزني دما من أحدث في أمرنا. مغنياتو من أحدث في أمرنا تولد الله نبي عليه الصلاة والسلام أبزي الدين زي نابرب قراربني إلو دسرح انت دا خوينو حادثة نابرب أجر خركب انت دا خوينو مستا أنا حزياد مزاخو مساء حن ناتا مناتي من قد خونا اللويلو. أما من أحدث في أمرنا حدش مهزو أبدين مسريتو رب زي بولو رسول زي بولو رب خفتو اللي إلو انت دا أسري حقن فهو رد لهم أبقوت يدملس لهم تقبالنا يبولون شرعي كرب دي شرعان رسول دي شرعوانيا. انبقار من أحدث في أمرنا زخون السرح السرحون كلها ربي الوادي رسول الوادي إلكا ميزان ناتادما من أحدث في أمرنا بالحديث يا. ولذلك انت يبلو
حديث إنما الأعمال بالنيات ميزان نيوشت أوئة حديث من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه دماني ميزان نيقداماوئة ولذلك افتتح البخاري في صحيحه والنووي إشارة إلى تصحيح النية نيو سب كتصبق سلزلو بزي أذكرهم مالتهم كموين انتهى يبلو إمام الشافعي رحمة الله عليه يدخل في هذا الحديث ثلث العلم لهم يعني علم بسلسة انت داخل في الكات حانتي سالسيت أبدا حديث زي آيود ترنفي لهم ويدخل في 70 بابا من الفقه سبعة أبواب من الفقه دما إذا إنما الأعمال بالنيات تأتوا يبلو مالتهم إذن انتهى يبلو علماء استحباب مستحب فتو يخون افتتاح المصنفات سخون يكون مصنف كتاب زئلف سب انت أخوينه بهذا الحديث بذا حديث دي أخي جمر نمنتاي للتنبيه على تصحيح النية والإخلاص نياخا إخلاصك كعريس لزلو مجمريا بقرا أنت تبقس دلخا علم دلخا أنت تبقس دلخا سراح دلخا نابرب بختك أرارب أول تعريو زلك نياخا انتايو نرياء ديو نسمعا ديو كبهال الكايل كادي خاص ولا نمنتاي مجمريا إزي يكسلح دلو مالتي ولذلك فوائد كابز حديث ذي لا عمل إلا بالنية عمل يلن إلا بنيات زي كوينو بزي نية عمل يلن مالتيو الأعمال لهم معتبرة بنياتها أي عمل يعني ناتو تقبال النتن زي تقبال النتن عبرة زهلو بتانية زخون سرح تزاريبو سريحو سجيدو عمل خير جيرو معتبر بمنتهى بتانية مالتي ثواب العامل على حسب نيته أجرو زوسد حادثب كم تانية ناتو أجرخا حادثب دخلنا تعمل سريحو عندما انت أجر له الحسنة أب رب سبحانه وتعالى الحسنة بعشر أمثالها أنت سناي قبر جيركا المثال نبر صدقة تصدقها خليت تسبات صدقة وزيهم ممي تغشي وزيهم أجي نايكلت يوم مجمريا تعمل تدع ممزن اللواء إخلاص اللواء تدع خوينا أب رب سبحانه وتعالى حنت سرح بعسرتي أتعزر لكن لو النبي عليه الصلاة والسلام إلى 700 ضعف سقاب شو حتى 100 دماني تتعزر تأجرناتك انت يدفلين انت رأيلك حسب النية تانية تفلالين مالتي الإنسان والدسب يؤجر أو يؤزر بحسب النية بتا سنك نياتيا أجر لك يبهال بسنك نيا دما ذنب لك يبهال مالتي تا معيار ممزاني تنتهي تخون الله تانية مالتي إذن الإخلاص وحسن القصد نياها إخلاص كله ولو بقاقس أنا بسرح الأعمال تقبل عند الله بالإخلاص والمتابعة كلتين مسفرتي دخون السرح انت الأسري حادثت تقبالنت نخرك باب المربي كلت مسفرت اللواء قداميتي إخلاصيا لله الكادي خاسري حكاية أيكونن تمام لله الكاسري حكاية تبو كالي تمام زيني الدماني متابعة إذا سري حكاية لها رسولي لهم ماديوم رسول جيرهم ماديوم هو خلاص تقبلنا تركب إذن ممزاني الإخلاص والمتابعة مالتيو النية نية انت أتبهيلو هي قصد القلب وإرادته ومراده تا لب تدليو دلا لب تبقسو زلا نسي كوتنية تا لبها انت أدلي دلا تا تبقس هذا لها ولذلك ربنا عز وجل في سورة الشورى انتايلو من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤتيه منها وما له في الآخرة من نصيب إمام البقى وانتايبلو من كان يريد حرث الآخرة يعني الحرث في اللغة الكسب هذا سبسني من كان يريد بعمله الآخرة انت دابتا عمل دسر حازلون يا آخرة انت داديلي سريح هو ربنا عز وجل تايلو نزيد له في حرثه لله آخرة ديلين دي سريح هو رب دماني عصاصيفو أجري هو مالتي بالتضعيف
بالواحد 10 إلى ما شاء من الزيادة 10 20 30 100 300 700 جزء تتعاطف لأنه انتي دلي يسرح وازلو لله يلو يسرح ومالتي ومن كان يريد حرث الدنيا تسرح كله أخيرا كله نابرب بزقرارب تانيو لكن الرأي اللوديو ويكسب مع اللوديو ويدما نيا الدنيا تقوم دليو ترح لأخيرا دليو زي كونس نيا الدنيا ترح دليو سريح وادماني ربنا عز وجل تايلو ومن كان يريد حرث الدنيا يعني بعمله الدنيا انتدى دليس نؤته منها كم تازد دليان هو بيلو ولذلك قتادة انتايلهم نؤته بقدر ما قسم الله له بتا رب قسم نعاي والسد مالتي كم تبكالي آيات له عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد له رب العالمين نا الدنيا ازدلي سبا نا الدنيا يهبون مالتي لكن وما له في الآخرة من نصيب يوم القيامة لكن أنت تعدل يقولون وانا حنت يركبني مخنياتنا الدنيا خادلي خا خلاص الدنيا دمار خيب كأخا ترأي الكا سمع الكا دلي نيركا تسميع الكا ترأي الكا تودي يوم القيامة أجري بالكان مالتيو إذن أصل قبول العمل عمل كا تقبالنا تزركب الحديث يقرر قاعدة كبرى إذا حديث ذي عابي حقيات نقرنا دلا أن صلاح العمل وفساده إذا عمل سريح كايد اللخا صالحي إذا عمل سريح كايد اللخا فاسد يزبهال مقبول يزبهال تقبالነት يبولون زبهال أجر له أجر يبولون مقطعت يبولون دبهال دلو كلها متعلقة بالنية كلها مسنيات تعيزة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين اللي ربنا عز وجل تعززوا يلن سواء تم قداموا تحالفوا اليوم نحنا دينا كلنا انتهينا تعزيزنا زلنا وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين إخلاص كتقبري تعزيز كمالتي إذن الإخلاص شرط لقبول العمل إن الله لا يقبل من العمل رب العالمين سراحة يقبلوني إلا ما كان خالصا وابتغي به وجهه لله الكاد سراحة يقونا له مالتي فحد شنخ دماني خطر يو حد قنيا يو مالتي انتهي حد قنيا الرياء دماني نزا سراح دما كلها تبالاشوا ثلاثة سبات بحنساب تبقيسهم بحنساب عمره جيروم بحنساب حاج جيروم ثلاثة يوم تمليسهم نايتي تقبالنا تركب نايتي تقبالنا تركبن مهنياتو دريئة يلنا بقدامه كلها تتكبر بحديم جيروم ما لكن أبوشت يحجز الرأي رياء دي تبقيسو ولا لله تبقيسو إذن فالحديث يدل على أن من عمل العمل لأجل الناس أو لمصلحة دنيوية من تباتلو ومصلحة الدنيا غير تدأ سريح هو فلا أجر له عند الله أجر يبلنا بربي وهذا يوجب على المسلم الجزء نسمع كلنا كلاتنا انتهيد لنا مالتي أن يحذر تنقع أخذت لنا مالتي يسرح بأفكار جمل تخيلي خا بقدام كاخت الرأي تخيلي خا لكن ذات الرأي دلا توشتي مالتي نسأل الله أن يصلح سرائرنا ربي توشتنا ربي يزبق لنا مالتي لأنه الشرك الأصغر رياء يدبالا شو مالتي شوف إذن صبوق نيازي قال لنا قاعدة تحويل العادات إلى العبادات عادة سؤال كان نورمال دقبر نقر وين حنساب عبادة خوينوس أجر ترخبولو مثلا حدا سبسي صبوق تخدينو يعني ما شاء الله صبوق تواقع زلوا تخدينو حجي تحدونكم تخدينو مالتيو لكن تحدن تايو بلا خلص يا أخي الجمال إن الله جميل يحب الجمال له جزيوا تخدينوا مالتيو التحدد ما ختصبك من الكعد راح يلو تخدينوا مالتيو ذنب لكاين بلونينا لأنه مباحي لكن التي بسنك تطبقت يا موسى أجر رخيبه مش حديث لنا حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه نبي عليه الصلاة والسلام حد وانا بحد مجلس سنتايلهم لا يدخل الجنة من كان في قلب من لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر له مش تكند أدري تأكل تعبيت أبلبون تدعلو خوينو
جنة أتونيو ويلهم نبي عليه الصلاة والسلام تعبيت حجة حدث بأي قال رجل حتاتين رسول حتيتو إن الرجل لهم حدث بسني لهم يحب أن يكون ثوبه حسن ونعله حسن لهم كده نصبق خون نصبق خدن بوجهما صوري خدن يفتو حجي تعبيد زلو جنة أتوني ولا خند أدرس لزبولو إذا أنا يصبق مخدان صبق تلبس كني دفتو سبالو إلو مسحاتهم النبي عليه الصلاة والسلام تايلمو هذا في الحديث الصحيح إن الله جميل يحب الجمال ربي جميل هو يحب الجمال دحر تايلمو الكبر كبر زبهالو كو تعبيد زبهال بطر الحق يعني رد الحق حق مجاتكس وحق خبل تجاجين يري مبال يتزقبا لكن بطر الحق حق إن فلتك خل غني حكاية خير وقمت الناس ندك سبع دمان تناقصهم تحتي حاجر كثير إذا إنبرت تعبيت تصبو كتفدن مو إن الله جميل يحب حجي خلبس كل حدا سبسي والله ربي جميل يحب الجمال إلو جزيئو ولا تخبر تخدينو مالتي التحدد ماني تخدينو أجيب سن كزانيا زي أنتي تخون التعادة نورمال زنبرس ناب حسناوين يغيريو أحيانا ولا دقاس ولا بلعي تبو غير مخبلعي مخنياتو كم زي عينة زي عبادة سلازلا كم زي أخسرح سلازوهم كيلو رب دفوتوايلو تبو بلعو خيط أميلو هيدو حدد ماني سولو ترح بلعو مالتيو أجيب سن كتبو نيا محدارو زي التعادة نورمال زنبروين ناب حسنا يغيريو مالتيو إذن ريختي تا نياسني أنت عين سرح كله خميت غيرنا لا مالتي ثانية تغيير أحيانا تميز العبادة بعضها عن بعض فعبادة كوني حتى عينة عبادة تكبارات الله قل لكن بنية يكايرا مالتي مثلا قلت سبات مسجد أتيوم ولا نسخة سجدك الله أكبر الكا ركعتين سلام عليكم تاي سجدك يلوكا ولا سنة سجد سنيحين اجي ثانية أمتاي سنة حد تبلون ترى سجدك والله تحية المسجد سجدي إن كلت ركعة خلت ركعين في سنة الظهر يلو سجدوا تدمان تحية المسجد ترى سنة دي سجدك والله سنة ساب جزا سجدي متي حجي تحية المسجد سجدي كلت يوم كلت ركعة سجدهم نايتنيا تحية المسجد كوينات له نايت دماني سنة كوينات له حجي أمونغو عبادة وندفل يوين نية يمالتي حد صباح سوني أخذ صوم يلوس أيمو تحدد ما نت أيمو كلت يوم هذا أيم كايلو نتي والله أنا نايسوني نياجرت أيمة تدماني والله قضاء نيراتنا ناي قضاء كلت يوم حان تكباريا لكن تن أعمال بمنتاي فالاليا بنيا حج كله أمنتاي يدسرح أنت دايلكا أبوشت يدسرح ذلو مالتي إذن تمييز العادات والعبادات كله بمنتاي فالالي انت دايلكا بنيايو حدا مصيو دوش غيرو نفسه تحاصيبو حدا ما انت تحاصيبو استي والله كصري ليلو دما نفس تحاصيبو جنابا نيرو نخصري لطهاري ليلو جيت انت افلاديات اندلا تانيا مالتيو اجي باري ودي سبسني قند انقاقي محاسبه نفسه زياده خقاطاصرا زلو امنتاي انت اتباهيلو ابنيايو نيا انت دا سليحو كل نجار يدسلح ولذلك توم عبيتنا كلهم توم قدامه تايم دبل خادو عاف مرقها خلو يا ربي نياكم يصلح لكم هذا هو نياخ تسلح اللوا نيس تعلم كايكونن نيس تمهر كايكونن كل قبر ثانيا انت اتبقي سازلا نساء الرأي مالتي ولذلك انتي يرد أنا مالتي الحث على إصلاح القلب كل جزء قلبنا لأنه محل النظر رب العالمين لا ينظر إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وإلى أعمالكم رب العالمين قدامه وقرص زي كونن لبخان سرح كانيات الرعي مالك إذن كل جديد كان بيقولحتا نقبرو لدلنا نقدسو له زلنا وقحت أبحي أبي زلخو صبوق دي دلخو إلكا تقواطاطرا آمنتاي كخونا له أبلب خونا له وربنا عز وجل يوم لا ينفع مال ولا بنون يلصبح نقو جنزب يتقمك ولا دا يتقمك انتي دا إلا من أتى الله بقلب سليم نصحت لبي رياء بلان حسد بلان كبرياء بلان هيزو دمت ازي دحن يلونا مالتي
ولذلك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام ألا إن في الجسد مضغة لهم ألا إن في الجسد مضغة أبلب أب أكل ودسب حنتي قرات سقالة مضغة كندي حنت خلاصة تخول إذا صلحت صلح الجسد كله انت دعا نسا سريحة كل أكلات يسلح وإذا فسدت فسد الجسد كله السات تبالاش ما كله يبالاشو إلهم ألا وهي القلب إلهم تالبي أهلهم دي لبي مبارك عندي كتقوات أتصارو تدلتا مالتي تالي إذا حديث زياء النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى إلهم هذا دليل رحمة الله عز وجل عادل يربي رحمن يربس كند من تايس فيه مخانو أبزا حديث زياء برهالنا بخمين تدعيلك إذا ربط الثواب والوزر بالنية تأجرن ذنبن سنين بتانية رحمة مزانيتي لنا أي خبدلنا نربي لأنه فمن نوى الخير قال سبع له خير كسرح دليو حبي خير كسرح دلي لكن لم يستطع أي كعلن ولم يستطع فعله كتب له أجره أجري ختبلك سنك تصبقني يا أخا ومن نوى الشر هذا دماني فعلد أنبر سئينو شرط راح ينيازل له مالتي لكن تركه لأجله تقدشني يلو رب فريح دماني قد يفوا دماني مليسو كتب له حسنات ختبله إذن كند من تأي رحمن يا ربي حدا سبب كوكوف يقول خلص والله أنا قمزة تزول ونس كمزة خير زم سرحكو يبل رب العالمين دمان بتانيا ناتو بتادليت ناتو دماني يهبو أجرو كل أقدي مسجد خير يسجد يبل خيرات سرحني روح حامي ومخال سينو خلاص بتي صبوني وبتي فعل الدنيا زنبورو بتي تبقسو زنبره يختبوا له مالتو النبي عليه الصلاة والسلام غزوة تايمس كودوز عباي غزوة خيدو من النبي عليه الصلاة والسلام غزوة من الغزوات كباد يانيرا طبعا وقع يتخايدن لكن أبوان كبيد زخونة صحيز نبورلو سبات أب إخلين أب تريتومن دا تقدسون كله نعناي تبقسوا لهم دوسدوم النبي عليه الصلاة والسلام حانت غزوة كباد نيرا حجي كابون دا تمولسو خلو النبي عليه الصلاة والسلام انتاي لهم إن بالمدينة الرجال لهم سبات هلو أب مدينة دترفو ما قطعنا واديا ولا شعبا إلا شركونا في الأجر لهم زغل زقوبتات دديبنايو كندي روباتات دوردنا كندك ناتنا أجري اللوم لهم أمدينا خلو كيكودو هو حبسهم العذر لهم مخنيات رخيبهم عذر رخيبهم يوم دا أنبر تريفهم تبقيسهم نيروم أجيب بتانيا صبوت نيا زنبورتهم زخل زي أجري مسانا لو إلهم إذن زي رحمن يربون أبدا حديث زيئة يقلت لنا مالتي طبعا بيان شمول النية لكل عمل النبي عليه الصلاة والسلام إنما الأعمال كبلو خلو بالعموم كل عمل مالتي كل سراح قالاو ديو تقباراو ديو بوشت ديو بدق ديو تسرح كل عمل ممزانيتا نية مالتي ولذلك السلامي نفسه مراقبة قبر له واتاطر له لأن النية لا يطلع عليها إلا الله نية بجد كارب تزي كوينو حتى ملائكة يفلطوني هاي لبنا وش خلاص لا يطلع عليها إلا الله ربت راح يدفلتها هجي أحيانا نكبت علماء تنبيز قولوا إذكو نيو خير يكون نايتبت بس عبانية بجد كارب زفلطين معلش دعاء قبر نيانا يتطبق ربي نياها يتطبق الكا قد يتطبق نيا قد اللو عندما ربي بركة غيرو له تبل لكن بحماق بفلا إذن يو خير يكون كتب لا يتخليني خالي أن النية لا يطلع عليها إلا الله ربي راح يدفل عمالتي فهي تحقيق الإحسان أب إحسان درجة دبصحة كاون كمت النبي الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك دبولو أب درجة الإحسان دبصحة كاون نية آمالتي ولذلك نية لا يطلع عليه أحد
مبارب ذا حديث زي النبي عليه الصلاة والسلام إنما الأعمال بالنيات لهم فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه لهم ميزانينيات تحيزهم مسنيا للتتحازوين فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله تناتو سدت تناتو كم مكان مدينة نايقدن ينيرو هجرة فلما ناي دعوة النبي عليه الصلاة والسلام مستفقد لهم هجرة قبرو بأرسبات هجرة يخدو نيروم يبقسو نيروم كم مكان مدينة فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله كبقسو كله لله إلو استبقس نابربن ناب رسول دليو كم آتا هجرته إلى الله ورسوله لهم طبعا الهجرة أبشرع انتي مالتيو انتقال من دار الكفر إلى دار الإسلام كاب كفر شرك دلو ناب دار الإسلام تقيد مالتيو خوفا على الدين دين كافر يحكى أو طلبا لزيادة الإيمان والله بزبوت هذه ضعف له إيمان أبزياء تبخير له الكاتب الجيت كات خدو ذي هجرة يبهال مالتيو الهجرة يبلو الشرعية هي مفارقة دار الكفر إلى دار الإسلام فرارا بالدين طبعا فرارا بالدين يعني دينهم كحزي كالون بعال بلال كندي يعزبوهم نيروم بزحات صحابة تعذبهم خلاص دينهم كحزي كالون حتى بحيد هوبل بلي خاندابولو يشغروهم نيروم نقال ياسر دي النبي عليه الصلاة والسلام تفقيد لهم مالت فرارا بالدين مالت يزيتي هجرة زبهال مالت طبعا الهجرة كاب قدم زنبرة إلى يوم القيامة أيو ربنا عز وجل وين إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله له الله عز وجل نيتهم مؤمنين الذين هاجروا في سبيل لله لهم جزاوتهم تريتهم قديفهم ابتغاء وجه الله قديفهم مخيدهم مهناتهم زياء كفر أديرا بحيل كفروا بلوهم نيرهم نزي كفر زي كياتو أب كفر خيود قبلو قيدهم مالتهم أنهم أهل الرجاء الصادق في رحمته رحمن يربز دليل مخانو أولئك يرجون رحمة الله رب العالمين مطلع القلوب مسكر لهم مالتهم نعم والنبي عليه الصلاة والسلام دحار انتايلهم لا هجرة بعد الفتح لهم دحري فتح مكة ما أبقو تطرنا مسلمين مسوى علت هجرة يلن دحر زلومي لكن جهاد ونية لهم جهاد قالوا نية لهم مالتهم أي لا هجرة من مكة لأنه مكة انتهي كويناء صارت دار الإسلام كويناء مالتهم لكن بقي فضل الجهاد والنية الصالحة في سائر المواطن يبلو نووي جهاد في سبيل الله نية صالحة لكن إلى يوم القيامة له مالتهم نعم طبعا منزلة ناي هجرة وأثره أبدعوا عبي وتسيتيو أمتيو كم صحابان مدينة مسكودو أبو خيدهم تدراجيهم إيمانهم انكيرو بزوح نقرات تداليهم دماتا مكة دماني فتح كيرهم لا مالتهم هجرة خلت عينتيو حسي ومعنوي بأكال دفت سمالو بناي لب هجراوين على مالتي ولذلك ابن القيم تايبلو الهجرة يلوب أصل كل طاعة كل طاعة كل رب دفوتوس عب هجرة يتطرف دولو يلوم فمن هاجر إلى الله بقلبه بلبو هجرة زقبره كمي مالتي فقد ترك كل ما نهى الله عنه كل تربد تسألوس قديفه له إيدو انتدعى قديفه هاجر له مالتي كابتحما نفتخير كيد له وأقبل على أوامر على ما أمر الله به نتربد عززو نعيد في الصم انتدعيله دي هجرة غير له مالتي ترك المعصية الهجرة طبعا حتى حياة الأنبياء النبيتات كلهم يهاجرون يرم ولذلك ربنا عز وجل بسورة عنكبوت مبل 26 آية فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي بالآية أنبياء هجرة 5 قبر زياء قول زياء إني مهاجر دبل إبراهيم دي ولا إني مهاجر دبل لوط علماء بزح تفسير لهم لكن دبزحوا سيدنا إبراهيم يومكم إلهم إني مهاجر إلى ربي إلهم سيدنا إبراهيم هاجرهم سيدنا موسى هاجرهم كاب بطش فرعون
ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام كما كان مدينة هاجرهم دعاوي نقبروا نيرهم نبينا محمد عليه الصلاة والسلام وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق لهم دعاء يقبروا نيرهم. ولذلك انتهى بلوب تفسير ابن كثير رحمة الله عليه قال قتادة وقل ربي أدخلني مدخل صدق مالت يعني المدينة مالتي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق دمان يعني مكة. طبعا هجرة كلت هجرة عبيت تخايدوا أبي زي رسول عليه الصلاة والسلام قدام هجرة إلى الحبشة نيرو. وسبب الهجرة إلى الحبشة دما هم تزبلنا بزوح تقامات بزوح يشقوروا سلزنبوروا صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. النبي عليه الصلاة والسلام نزي بلاء زي مسبرتعه مدماني حاوبهم لرسول بزوح يكالاخولو لهم نيروم أبي طالب نسوم موتو بزوح شقرات مسمزة. نبي عليه الصلاة والسلام لو خرجتم إلى أرض الحبشة لهم بأرض الحبشة خيدي لهم فإن بها ملكا أقول له هذا نقص لا يظلم عنده أحد دي عمت أبو انت أبت إحكا هذا يعني بتبوتاتي تعمت سبيلا وهي أرض صدق لهم حتى يجعل الله لكم فرجا مما أنتم فيه ربي فرجا كساب زمزالكم كابز زلكم وسنين أبو هجروا مسولهم وزحات كيدهم مالتيهم هجرة فلوس وقنا مالتيو ونجاشي النبي عليه الصلاة والسلام مسكرهم له لا يظلم عنده أحد لهم. ولذلك بزحات صحابة خيدهم كمت أم سلمة زبولته أب مكة خلو بزح تشجرهم نيرهم أب أرض الحبشة مسكدنا لكن جاورنا بها خير جار لن خير الناس ونجار رخيبنا نجاشي آمنا على ديننا وعبدنا الله نرب عبادة نقبر جميرنا لا نؤذى ولا نسمع شيئا نكرهه أزيرنا سبوين أي نبرن إبلا مالتيو. طبعا هجرة بزحات هاجرهم حدا خبتهم كهاجروا وين تبقوا سيدنا أبو بكر رضي الله عنه نيرو تنا عائشة يبلا بزح سبينا سيدنا أبو بكر بجزانا سني إما لا لستو نيرو تحدي مثل تحدي أتو انتهي اليوم سيدنا أبو بكر بحقي نبزح سبد حجوزي أم نيرو أجي مسرا أيوة عبادة خجبرو تتساقيمهم كلاتهم كابتهم دتبقوا سيدنا أبو بكر نيرو ني حبشة حتى أبحنت بوتا إهامة تبهال بوتا نويح تقوعيزهم أبو مسفتحو هذا رخيبهم أقاط أمخينو من دبهال ابن الدغناز تبهال سيد القارة الحارث ابن يزيديو بابن الدغنا دفلتيو سيدنا أبو بكر نسو ناخد خلو سيدنا أقاط أمت رخيبهم سيدنا أبو بكر كابتم عبيت سباتهم إذا دماني كابتم عبيتيو لكن أي آمنن ابن الدغنا هجي نبيدا تخيل على خيلهم سيدنا أبو بكر والله انت خجبر عدت أبي بوملنا عبادة خنجبر أي كألنا جرا خيدا له يلو سنبيدو الحارث كما خاز بلي أبيت سبات دا خبز عددو يوتيو لا إلو نعني أنا أب عقباناتي كوعلك طبعا قدم عقباناتي يتيلو خلاص تعقيبو مالتي إذوهم سيدنا أبو بكر نسخة دا دساني تعنقل لقح زدلية تلقح دحممت بتصح بزح خير دلك كما هاز بلا عبي سب تدعوت إذا أما كان أمن حزنا أنترف لا إلو حزوهم كيدو أبتي تأكيبهم له زنبورو قرش إعلان جيرو أبو بكر أب تحت عقباناتي إلو عجب عقباناتو قينهم بس يلمهم وطيقو ندق دخون دعوة هيقبر أفتا قزو طرح فقبر له عباده مسبولو حراي لهم سيدنا أبو بكر طبعا عبي كم كان شلو سلزنبورو ما بتا كان شلو مسجدهم سريحهم أبا أخوينهم عبادة يقبروا يقرؤوا تنا عائشة يبلا كقروا كله سيدنا أبو بكر بخيا يمنيرهم كقرؤون كبخين حنتيهم حج انتهي كوينهم أنستزلوا قلعتلوا حتى حبيهم ميتيهم أو أي يسمعوهم حج انتهي كوينهم بتو قرآن بسمعوا زلوا بزح سب دماني كتكام جميرو سلمنا قبولوا جميرو إذا مسفلتو قريش ني الحارث متيهم نحنا بعقباناتك
كبرو إلناكا أبعو بخاس لزخونة حج دماني نهلكا قرآن دا قرأ دما سبات نتو قرآن يسمعوا له مسلمو سلزلو تطو تبللنا ويدما تعقباناتكا الجيسة يبللنا أخا مزيون سيدنا أبو بكر يبلوم يا أبو بكر أنا بعقباناتي أتيكا دوم هزب دما نحجي ترعان يقربوا له أبتا وش تجزا خاتزي كونو أبزا كان شلو خاوين كيتقري قبل كان ويدماني تعقباناتي ملسلي والله لو ما سيدنا أبو بكر عقباناتكا بلي سلكاي أنا دماني عبادة الله قرآن مقرأي دما أيقارت إني إيلوم بدحريو سيدنا أبو بكر تبقيسهم هجرة كجبرو نا مدينة قصوا من بزحت سبات سلز قدو زنبورو حتى مدينة مهجر كوينا سيدنا أبو بكر تبقيسهم مستبقوسو نبي عليه الصلاة والسلام على رسلك لهم محنساب هدئ بليخا فإني أرجو أن يؤذن لي أنا وين رب خفق دلي إدت بيزلخو دا أفكدو ليسي مساي مخايدك تكون مسبولوهم سيدنا أبو بكر حقوسهم حقوست راح بخيوم حتى يبلا ستنا عايشة سبسي تحقوسوس زبكي أي مثلن النيرو نبي مصر أخو يبلا أجي كلته أجمال نزيئن صبو اندابلعو دارقا سلسة ورحي زخون تسأنيهم بتحريو مصر رسول عليه الصلاة والسلام كوينهم هجرة كيرم مالتهم إذن تزبلت هجرة جن نعم بدبلت هجرة إلى الحبشة نيرو إلى المدينة نيرو علماء انتهى يقولوا الهجرة يعني نعم ساتهم تشجرهم نابرب هاجرهم بأكالاتهم نايلب هجراوين عابيو ولا احتخ قبروا له زلوه ولذلك ابن رجب تايبلو الهجرة الحقيقية هي هاجر القلب نايلب هجرة تقندي من محبة ما سواه إلى محبته نتربد تسألوا قديف كانت تناب تربز فوتو مخات نسيت هجرة ومن طاعة غيره إلى طاعته كأكندن مئززا نزي ربي نافت مئززا نيرب ختمتزل ومن التوكل على غيره كابزي نرب قديف كان أبكالي كموكال نافتي نيرب توكل كتمتزل فهذا هو الهجرة وهو هجرة الإيمان ببهال إذي يبلو مالتهم ولذلك أب حديث ونا لنا نبي عليه الصلاة والسلام تايلهم هذا يعني عبي تمرتي يعني زي هاجرنا نمكاوي كابكالي زي كونس كل زي تهجرة مسانا كله قبل يخون دلو نبي عليه الصلاة والسلام تايلو المسلم لهم أسلام يزبهال من سلم المسلمون من لسانه ويده أحواتو سلام زني كاب ملحسون كاب إيدون سلام انتدى أخوينهم دي أزيوم انتدى أخوين لا بإيدون سباي أزي بملحسون سب دي أزي زي قد انتدى أخوينو زي إسلامي لهم والمهاجر دمانتنا بحق مهاجر زبهال سدت ويتسددوا زبهال ويدماني تغيروا كبحادة نبحادة زبهال دماني من هاجر ما نهى الله عنه نتربي زخل كونه نعوز قدف إذيت مهاجر زبهال لهم إذن يا أخوان إذا حديث زين ويحيو بزح فوائد زلو لكن أهم نتائج أهم فوائد نوزدو حادث حديث ناي عمر بن الخطاب أن الإخلاص شرط لقبول العمل إخلاص تانتهنا تاتريت تبوتنيا نساءتا عملكا مقبول كقبرو زخيل مالتي هجرة خبها كله دماني حس له ومعنى له زي كندسو زي نخلنا له ناي لباوي زي دهسسيو ناي لباوي تقند دماني نتربز نسألو كابو قديف كان أفتر ربز فوتو وقت كيد كلها زوين هجرة مخانو مالتيو كالي إخلاص تي نتسهنا ميزانيو من حدا عبادة وأعظم ما يبتلى به تزعبت عبايك كباد فتنة كلاتنا نفتنا دماني إذي أنا إخلاص يعني تزارب كلها كترحن كلها كتبن كلها كلن كلها بينا إخات وعز لها إذا إنما الأعمال بالنيات نسا عباي ميزانيا مالتي سلزي كابتي علماء وسيا ذهبوا انتا انتر أتباهلو كل طالب علم زخوني داعية إلى الله زخوني كل جزي يجدد نيته نيانا خنجدد علينا تسرحو زلخا سراحات نمنتا يلكا تجديد النية ضروري مالتي أبقالات كادو بتكبارات كادو بعملنات كادو وخنتنقا كم دلنا دماني تابريا وطلب الدنيا نهي الدنيا ترح كخون كم زي بلو
እቲ ድሜትና ማለት እዩ። ከምኡ እውን ኣብ ዝኾነ ይኹን ሓለቓ ኣብ ዝኾነ ይኹን ቦታ ናይ ዕልሚ እዚ ናይ ንያ እዚ ክንዘኻኸረሉን ክንዛረበሉን ዘለና ዓባይ ሚዛን እያ። ወሊዛሊክ ኣህሊ ልዕልም መበገሲ ኣብቲ ክታብቶም እዛ ኢነመ ልኣዕማሉ ቢንያት ትብል ንዓ እዮም ደስፍሩ ጠብዓን ጌናው እንደይተወደ ብዛዕባ እዚ ሓዲስ እዚ ፈመን ካነት ሂጅረቱ ኢለላህ ወመን ካነት ሂጅረቱ ሊዱንያ ወመን ካነት ሂጅረቱ ሊምርኣትን ዩሲቡሃ ዝብል ኣው የንኪሑሃ ኩሉ ሪዋያ ኣለና ማለት እዩ። እዚ ኩሉ እውን ትንታነ ዘድሊ እዩ እንሻአላህ ኣብ ካሊእ ግዜ ድማ ንሪኦ። ኣባብ ናይ ፍቅሂ ክንጅምር ከለና በዚ ኣርእስቲ ምብጋስና ምጅማርና ኩላትና እቲ ንያናትና ክፅብቕ ንያናትና ሊላህ ክኸውን ከም ዘለዎ ንምዝኽኻር እዩ። ወነስአል አላህ ዐዘ ወጀል ቢመኒሂ ወከረሚሂ አን ዩሕሲና ንያቲና ወአን የርዙቀና ልዕልሙ ናፊዕ ወልዓመሉ ሳልሕ ወላሁ አዕለም። ወሰለላሁ ወሰለመ ዐላ ነቢይና ሙሐመድ።